السلام عليكم، يسعد صباحكم، يسعد مساكم، وين ما كنتوا امتى ما كنتوا عم تشوفوا هذا الفيديو بكل الأوقات. كيف ممكن أحصل على رخصة ترك أو شاحنة بالعربي في كندا؟ راح أشرح لكم اليوم بالترتيب كيف الواحد يطلع رخصة الترك أو الشاحنة بالعربي في كندا. أول شي لحتى تطلع رخصة الشاحنة إن كانت صغيرة أو كبيرة، لازم أول شي تقدم على الرخصة اللي اسمها زد، الفئة الزد. الرخصة الفئة الزد هي خاصة بالفرامل الهوائية أو الإير بريك بالإنجليزي. أي سيارة أو شاحنة تشتغل على الفرامل الهوائية، فيها خزانات هواء وخراطيم هواء وفرينات على الهواء، لازم تطلع له الرخصة الزد. للحصول على الرخصة الفئة الزد لازم أول شي يكون عندك الرخصة الفئة جي. الرخصة الفئة جي بعدها بتطلع الرخصة الفئة الزد. ما في مدة معينة، بإمكانك بعد ما تحصل على الرخصة الفئة جي ب10 أيام تروح تقدم بدك تطلع الرخصة الفئة الزد. حتى لو ما عندك سيارة أو ما بدك تشتري أو تتدرب وتشتغل على سيارة كبيرة، كمان بإمكانك تروح تتدرب وتعمل الاختبار. الاختبار هو عبارة عن كورس لمدة 12 ساعة. بيعطوك كتاب مثل هذا هيك، فيه أسئلة طبعا وفيه دروس خلال 12 ساعة. يعني هو ما هو صعب ولا في أي مشكلة، هو تدريب لمدة 12 ساعة، فيه 10 دروس، وكل درس فيه بعده 4-5 أسئلة. بعد ما تخلصن بتعمل امتحان نفس اليوم، عبارة عن 30 سؤال، لازم تجاوب على 24 سؤال منهم بشكل صحيح لحتى تنجح وتحصل على الشهادة اللي فئة الزد. الكتاب هذا مثل ما لكم شايفينه هو صادر من الحكومة الكندية لتعرف شو هي أجزاء السيارات وقطع السيارات. طبعا رخصة الفئة زد ما فيك تسوق فيها سيارة شاحنة، لأنه ما هي معترف عليها أنه الرخصة لقيادة السيارات، هي عبارة عن رخصة للتدريب على قيادة السيارات. كيف؟ وقت اللي بتطلع أول شي جي 1 مشان تحسن تتدرب على الرخصة الجي 2 أو الفول جي، وهذه نفس الشي نفس النظام. لازم تطلع الرخصة الزد، تعمل التدريب الاختبار الكتابي، مشان بعدين يصير بإمكانك أنه تتدرب على الرخصة مثلا ال A أو ال D أو ال B أو ال F، جميع الرخص الكبيرة أو المتوسطة، إن كان سيارة إسعاف أو سيارة إطفاء أو باصات مدارس أو تركات الشاحنات، جميع الرخص لازم أول شيء تطلع الرخصة هذه اللي فئة الزد. مثل ما تكون شايفين هون الدرس الأول هو عبارة عن شرح وأسماء القطع لعملية الفرام، كيف بتتم عملية الفرام، ومكتوب القطع والتسمية تبعيتها. طبعا هي القطع ما بتبين عليك من برا إلا تفك التاير أو الدولاب، جوا بقلب الطنبور نحن بنقوله، له غير تسمية بالإنجليزي طبعا. هي جوا موجودة بقلبه، هي القطع ما بتبين عليك إلا بعد ما تفكه. وبنهايته مثل ما تكون شايفين في تقريبا حوالي 6 أسئلة، إنه مثل اختبار تدريبي، يعني إنه قريت الدرس، هو عبارة عن 4-5 صفحات، قريت الدرس جاوب على الأسئلة مشان تحفظهم فقط. الدرس الثاني هو عبارة عن شرح لكمبرسور الهواء والقطع جواته وكيف بتتم عملية تشغيله وشو فايدته، وأيضا ساعات الهواء اللي قدام السائق. طبعا الساعات الهواء هذه إلها عيار معين، يعني مثلا تحت 65 ممنوع تمشي بالسيارة، لأنه ما بيشتغل معك الفرين. أصلا السيارة هي ما بتمشي لحتى يطلع الهواء فوق 80-85، بس صار أكتر مثلا من 135 معرض للانفجار خزان الهواء، فلازم تفضي الهواء منه
في طريقة طبعا لتفضي الهواء، هاي في حال إذا ما كان شغال الصمام إنه يعبي ويفضي لحاله. وفي طبعا عدة أسئلة، تقريبا حوالي 10 أسئلة عن هذا، لأنه قطعه كتيرة وأجزاءه كتيرة. كمان مثل ما قلت لك عبارة أسئلة عن فراغات، إنه مشان تتدرب. طبعا الدرس الثالث هذا هو عبارة عن قطعة اسمها بريك شامبر، نحن بنقولها هي بالإنجليزي بريك شامبر، بالعربي مالي متذكر أنا شو اسمها، بس هي عبارة عن اللي بتاخد الهواء وبتعطي عملية السحب للفرين بقلب السيارة. طبعا هاي الشغلة اللي ما بيشتغل على التراك وبشوفها مرة يعرفها، وفي إلها مقاسات معينة طبعا، يعني موجودة شايفين هون كل حجم وله مقاس معين. هاي عبارة إنه تاخد هواء، عملية سحب، تسحب الفرامل مشان يمسك السيارة ويوقفها عن طريق الهواء. فمشان هيك بتلاقي انت سيارات الشاحنات الفرين تبعهم قوي، لأنه ضغط هواء، مو مثل السيارات العادية إنه عم تضغط هيدروليك. إذا ما ضغط ميكن وكان الزيت مليان ما بمسك معك الفرين بقوة. فالشاحنات الضغط هواء تبعها كتير، فبتلاحظ إنه الشاحنات ما بكمش فرين هيك فجأة، لأنه إذا بيكمش فرين فجأة مثلا معه حمل كبير أو شي تقيل بالسيارة، مرات إنه يخبط لقدام، إنه وقت عملية كبس الفرامل تلاقي السيارة خبطت لقدام، مرات القطع تقلب لقدام. وفي كتير سيارات تعرضت لحوادث، خاصة اللي بحملوا حديد، إنه بكون مسرع ووقت اللي بصير معه شغلة فجأة بكبس فرام، الشغلة القطعة اللي رابطة ورا بتطير لقدام تخبطه. طبعا ما هي عم تجي من ورا بتكسر البلور، بتكسر الحديد، إذا حديد تقيل يعني بتقتل السائق. فمشان هيك بنبهوك إنه ما تكبس الفريم فجأة، تكبس شوي شوي، إلا بحالة الضرورة القصوى. يعني إذا حدا طلع قدامك فجأة أو شي، بس إذا توقف على الإشارة أو إذا توقف في شي محل تهدي الفرين قبل فترة. هو هذا القطعة اللي موجودة اللي شغلتها توقف الفرام، تعطي الهواء، بتنظم الهواء للفرام. هلا الدرس الرابع والخامس هن تقريبا مشابهات للثالث، أنا مشان هيك ما نزلت الصور عليهم. فلازم ضروري أنت تعرف شكل القطع وإيش أسمائهم، مشان يعني إذا صارت معك أي مشكلة بالسيارة إنه تعرف مثلا هاي شو اسمها، إيش وظيفتها. لأنه في بعض الشركات وقت اللي إذا تروح تشتغل عندهم، خاصة إذا مطلع الرخصة جديد، بجوز يقول لك اشرح لي عن هالقطعة، إيش وظيفتها، إيش شغلتها. اليوم وقت اللي عم يعطيك سيارة شاحنة كبيرة إنه تروح تسافر فيها أمريكا أو تسافر فيها مثلا تمشي لك فيها يومين ثلاثة، إذا ما بتعرف هاي مثلا القطعة إيش شغلتها وإيش وظيفتها، شلون بدي أعطيك السيارة؟ بقول لك طيب بلكي هاي عطلت، أنت ما بتعرف هاي مشان إيش شغلتها. طيب ما أنت أخذت الكورس هذا ودرسته وعلى أساس حفظته ونجحت فيه وما بتعرف هي إيش شغلتها، فبيخاف إنه يعطيك السيارة أو يشغلك عنده. إلا إذا كنت عم تشتغل مثلا بشركة تانية وحيعطينك خبرة من عندهم إنه هذا عم يشتغل عنا صار له مثلا سنة سنتين، وإنه سواقتك كويسة وبتحافظ على السيارة. لاحظ الدرس السادس هون حيعطيلك 3 قطع بس، الدرس كله 3 قطع عبارة عن صفحة واحدة، رسمي لك 3 قطع وعم بشرحوا لك عليها ايش كل وحدة شغلتها. بس الأسئلة رسمي لك أجزاء الفرام كله، طبعا عند كل دولاب أو تاير في هي المجموعة كلها، المجموعة هي كلها موجودة رسمي لك هي، وكاتبي لك تسجل كل وحدة شو اسم هذا الجزء. هذا عبارة عن الدرس السادس، هو صفحة واحدة بس طلع الأسئلة إنه رسمي لك أجزاء الفرامة كلها وبدك تسجل أسماء. الدرس العاشر هو عبارة عن شرح على دعسات الفرام والساعات اللي قدام السائق، ساعات الهواء، لأنه عملية الفرام هي
بتكتر ضغط الهواء أو بتنقص ضغط الهواء اللي بالسيارة. ضغط الهواء وقت تكون عندك مرتفع طبعا عن طريق الأفرام أنت بتنزل الهواء، ما في داعي تنزل لتحت وتفك مثلا حنفيات وتفتح وتكب، لا. هو هذا الدرس العاشر عبارة عن شرح عنه. طبعا أنا ما نزلت الأسئلة الدروس كلها لأنه تقريبا هي مشابهة، يعني الشيء المهم، فاختصرت منهم. هن 11 درس مثل ما قلت لكم. راح أحاول أنا أنزلكم الكتاب بفيديو لحاله، إنه مصور الكتاب كله مشان اللي بده يقراه. بدي أحاول أنزله بالعربي وبالإنجليزي مشان اللي بده مثلا يقرأ ويتعلم منه. بشوف الكتاب وموجودة فيه الصور، كل كتاب كل درس ومعه أسئلته وصوره، بتستفيدوا وبتتعلم منه. راح أنزله بفيديو لحاله طبعا مثل ما قلت لكم. طبعا هو كل درس فيه تقريبا وراه 5 أسئلة 10 أسئلة حسب القطع اللي موجودة بالدرس. هن تقريبا حوالي 10 دروس. أنا ما رايح يعني أطول الحكي عليهم كلهم وأنزلهم، بس أحاول أصور الكتاب وأنزله فيديو لحاله أو صفحة لحاله. يعني اللي حابب يقرأ الكتاب ويتعلم منه ويستفيد منه إنه بشوفه صفحة لحاله. مثل ما انكم شايفين الصورة هاي، طبعا هاي حاطينها بآخر الكتاب. هن عم بشرحوا لك عليها إنه كيف عملية توزيع الهواء رايحة للمقطورة اللي وراك، لأنه المقطورة لازم يكون فيها فرامات مثل السيارة اللي قدام. لأنه بحال سيارتك فيها فرام والمقطورة ما فيها فرام، وقت تكبش الفرين أنت وقت تكبس فرام السيارة طبعا في شي عم بدفشها من ورا فما بتوقف معه. فضروري يكون فيها فرام، هو هذا الشكل الفرامات اللي فيها، وعملية توصيل الهواء على الفرامات اللي بالخلف. هن طبعا هذول اللي بالبداية الخرطومين الاثنين، واحد اسمه سبلاي لاين، هن عبارة عن توصيل الهواء. واحد بياخد هواء وواحد برجع الهواء الزيادة مشان ما يضل رايح الهواء لورا ويصير ضغط وينفجروا الخزانات اللي ورا أو الصمامات. فهذول عبارة خرطومين، واحد بياخد هواء واحد برجع. وقت اللي بتكبس الفرام واحد برجع، انه واحد سحب التاني عملية ترجيع. هذول وظيفة الاثنين الخراطيم الاثنين هذول. طبعا لاحظوا هلا هذا الشكل هون رسمي لكم السيارة كاملة، السيارة مع المقطورة. السيارة طبعا هون بالانجليزي اسمها تراكتر، المقطورة تريلر، المقطورة بسموها تريلر يعني تريلر نحن عنا بالعربي. طبعا هو هذا الجزء الملون الأحمر والأزرق هي المقطورة التريلر، والجزء الأمامي هو هذا الرأس. هون الشكل كبير مبين، بس هون في خزانات هواء وطريقة تصميم الخراطيم. طبعا بيختلف الشكل بين سيارة وسيارة حسب نوع الشركة والتصميم تبعها، بس كمبدأ عام يعني السيارات كلها هيك تنظيمها، يعني كشكل ومبدأ فقط، بس التصميم والشكل بيختلف بين سيارة وسيارة. طبعا بنهاية الكتاب كمان رسمي لك الشكل وحطيله أرقام، وكل قطعة مسجلين لك شو اسمها، يعني مشان تحفظ إنه هاي القطعة رقمها مسجل واسمها شو مسجل بالإنجليزي مشان سهولة الحفظ. طبعا هو هذا كان كل شي بخص الشهادة، مو الرخصة، هي أصلا شهادة، لأنه بعد ما تخلص بيعطوك عبارة عن شهادة مثل شهادات المدارس، إنه أنت بتساوي كورس. هذا بعتبروه كورس تدريب، وحبتحضر دروس مدرسة تقريبا لمدة 12 ساعة، فبيعطوك شهادة وبتنضاف الفئة الزد على رخصتك الفئة جي. يعني بتكون عندك الرخصة من الفئة جي مكتوب مثلا الفئة جي، تنضاف بتصير الفئة جي زائد زد، انه انت عندك الرخصة جي ومطلع رخصة الفرامل الهوائية. بس الشهادة اللي بيعطوك اياها الشهادة مشان اذا رحت تشتغل عند حدا
أو مثلا اشتريت تراك وسط، بطلبوا منك إنه يكون عندك الشهادة هاي، إنه أنت بتعرف بالفرامل الهوائية، بتعطيهم الشهادة هاي إنه أنا حضران دروس وحضران كورس. هذه بالنسبة للفئة الزد، وكل شي بتعلق فئة الزد. وإن شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وإذا عجبكم لا تنسونا باللايكات والدعم عشان أقدم لكم كل شي جديد وكل شي بيفيد. وشكرا لكم، وشكرا لمشاهدتكم لهذا الفيديو.